par combien? Le taux de participation. Chaque motif il est partagé entre 3. Et on n'oubliez pas que كاينين 3 هادو 1 2 3 وما نساوش بان راه كاين واحد البنيه لتحت. ما نساوش بان راه كاين واحد 3 لتحت. اوكي كاين 3 ديال دونك كاين 3 هنايا و 3 لتحت هي 6. دونك جو دوا ملتيبليي 4 par 1 sur 6. Donc en bref, باختصار chaque motif qui se trouve à l'angle 120 il est partagé entre 6 pseudo hexagonal compact. Donc 4 fois 1 sur 6. 4 fois 1 sur 6, ça va nous donner combien? Donc 4 sur 6. Pardon واحد شويه ونرجع لكم. الو السلام عليكم. السلام ورحمه الله خالتي، لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ راني عندي واحد الحصه دابا كنقري عن بعد. نعم. الو السلام ورحمه الله. في الشيمي غير هو اش من شيمي ابليكي. وي انا الشيمي هي الدومين ديالي. وي صافي. مرحبا. صافي واخا مرحبا. غير صافي غير غنسالي ان شاء الله انا مع 6 ديال العشيه وصافي ونسول فيك. صافي اوكي. اللهم يسر اخاتي. الله يحفظك. بارك الله فيك. الله يعاونك. السلام عليكم ورحمه الله. اعتذر جاتني واحد المكالمه اللي هي مهمه. دونك نرجعوا نكملوا الكور ديالنا. دونك فين وصلنا؟ قلنا ان chaque motif il est partagé entre combien? Entre 6. Donc 4 fois 1 sur 6 égale à combien? Donc 4 sur 6 ça va nous donner 2 sur 3. Donc نقسم 4 على 2 و 6 على 2 هي 2 على 3. C'est bien. Alors nous allons maintenant faire la même chose pour les motifs qui se trouvent à combien? Donc cette fois غادي نختار شي couleur différent. Par exemple نختار هذا. دونك ندوزو دابا لي موتيف اللي جايين في لونغل باش نركزو مزيان. غادي نحاول نبينهم. هادو شحال كتساوي هاد الزاويه؟ الا عقلتو في الحصه اللي فات اون ا ديمونطري كو سيت اونغل ايغال كومبيان؟ نسميوها تيتا. تيتا ايغال كومبيان؟ ايغال 60 دوغري. اوكي دونك تيتا ايغال 60. دونك غادي نجي نهبط لهنايا غادي نكتب à l'angle 60 degrés دونك à l'angle 60 degrés شنو عندي في l'angle 60؟ عندي شحال من كرة. دونك الا جينا نركزو مزيان هنا غنلاحظوا انه عندي 1 2 3 et 4. C'est bien. Alors 1 2 3 4. دونك عندنا شحال؟ 4 multiplié par combien؟ هنا ركزوا معايا مزيان الله يجازيكم بخير. قبل ما ندوز لهاد لونغل 60 بغيت نقول سيل فو بلي دريسي حمزه 8 في 1 غلطه. واخا تعطيك نفس النتيجه ولكن الطريقه غلطه. 8 بارطاجي اونتر 4. كيفاش 8 بارطاجي اونتر 4؟ شنو كتقصدي فاطمه الزهراء؟ راه باسكو هنا عندنا دي زاتوم كي سو تروف ا دي زونغل ديفيرون. فاش كنا كنخدموا على لا ستركتور كوبيك
كانت عندنا نفس لونغل اللي هي بي سور 2. دابا ولاو عندنا لي زونغل مختلفين. دونك لي زونغل مختلفين يعني لو طو دو بارتيسيباسيون غيختلف. دونك قبل ما ندوز لونغل 60 ضروري راني نشرح واحد النقطه مهمه. ياك مازالين متبعين معايا s'il vous plaît. C'est bien. OK. دونك باش نفهموا واحد المساله مزيان الله يجازيكم بخير باش ما يبقاوش يتخلطوا علينا الامور. باسكو اللي كيحفظ في هذا الموديل هذا ما اغلبيه كيحفظوا بينما هو ما كيتحفظش. دونك اللي غادي يحفظ غادي يعاني بزاف في هذا الموديل هذا، سيرتو اللي عنده الذاكره عيانه. دونك حنا كونطر الحفاظه. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نركزوا على الفهمه. دونك الا كانت عندي هنايا تخيلوا معايا عندنا واحد مربع. ديما كنشرح بهذه القاعده. عندك واحد الكره هنا اللي نفرض هاد المربعات هادو تفرقوا. دونك الا تفرقوا هاد المربعات كل مربع شحال غادي ياخد؟ غادي ياخد الربع. كلشي علاش كنديرو 1/4. بينما الا كان عندي مكعب غادي يوليو عندي 4 لتحت و4 الفوق. دونك كتولي 1/8. اوكي. علاش درنا 1/4؟ علاش درنا 1/4؟ لانه تو سامبلومون هاد لونغل هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 90 درجه. اوكي. زاويه قائمه. دونك في الزاويه قائمه هي فين كنديرو 1/4 ولا 1/8. دابا ما بقاتش عندنا الزاويه قائمه، ما بقاتش عندنا اونغل دغوات. دونك شنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا، عندك هذا مبقاش عندك ستركتور كوبيك ولات عندك ستركتور هكزاغونال. دونك الا كان عندي كوم سا كانت عندي واحد الكره هنايا في الزاويه 120. اللي نفرض هاد الثلاثه هادو تفارقوا غادي نلقى شحال من لوزونج. دونك غادي نلقى واحد جوج فوالا ثلاثة. دونك نلقى ثلاثة ديال لي لوزونج. دونك كل لوزونج غادي ياخد شحال؟ لاحظتوا الكره جايه في الزاويه 120. دونك كل لوزونج شحال غادي ياخد من الكره؟ غادي ياخد الثلث. بينما الا كانت عندي واحد البنيه ثلاثيه الابعاد، اوكي، ستركتور 3 ديمونسيونيل، راه ما ننساش بان راه غادي يكون عندي واحد لوزونج الفوق، واحد ليكزاغون الفوق حتى هو. دونك غادي نوليو هاد 1 sur 3 غادي تولي لنا 1 sur 6. اي سي بوغ سيت ريزون هنا ضربنا في 1 sur 6. دابا ما يمكنليش الله يجازيكم بخير ندوز لكم نشرح لونغل 60 الا ما فهمتوش لونغل 120 حيت غادي نكون غير كنضيع الوقت. دونك سيل فو بلي واش مفهومه؟ Est-ce que c'est clair pour l'angle 120؟ مسيو اللي داير في السميه ديالو الاخبار اليوميه، قول لنا سميتك الله يحفظك. باسكو كنكون كنسجل لابسونس والبريزونس خاصني ضروري يكونوا السميات. محمد. اوكي مسيو محمد. محمد قال لك بويسكو اون هكزاغونال ليكزاغونال اون هكزاغونال فيه 3 بسودو هكزاغونال عنده نومبر دو موتيف 6. دونك كنديفيزيو بار 2 دونك هي 3 صحيحه. ولكن شي مرات في لا كيسيون تيقول لك كالكولي اون ولا كيقول لك ايطابليغ. ما يمكنش هنا تقول ليه راه عندنا هذا وغادي نقسمو ايتترا. كيقول لك ايطابليغ يعني انشي يعني بالديمونستراسيون. كي سي محمد كيطلب لك كيقول لك ديمونطري يعني خصك تقول له الونغل 120 الونغل 60 باش يعرف الاستاذ بان راه عندك واحد بان راك كتوظف المات في الشيمي. اوكي. دونك جاوبوني سيل فو بلي. مازال ما جاوبتونيش على السؤال ديالي. اسكو سي كلير بور لونغل 120؟ وي فاطمه زهرا. لي زوطخ سيل فو بلي.